السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ اهلا وسهلا بكم في قناة وفي الكروشيه. ان شاء الله النهارده هنعمل مع بعض فيديو جديد بغرزة جديدة. اتمنى تكون سهلة عليكم، واتمنى ان انتوا تستفادوا من الفيديو، واتمنى كمان ان انتوا تتفرجوا على الفيديو لحد الاخر. طبعا زي ما اتعودنا مع بعض بنبدأ العينة بتاعتنا بعدد الزوجي او بعدد الفردي من الغرز. هنا بعمل مضاعفات العدد 6 وبزيد عليهم 2. انا هشتغل معاكم في العينة دي 32 سلسلة. يبقى انا بعمل مضاعفات العدد 6 زائد 6 زائد 6 18 و6 24 و6 30. بضيف عليهم بضيف عليهم 2. تمام. وببدأ اني اسيب اعد 3 سلاسل، وبدخل في الرابعة بعمل فيها عمود، يبقى كده معايا عمودين، وادخل في السلسلة اللي بعدها اعمل عمود، يبقى كده معايا 3، وبدخل في السلسلة اللي بعدها اعمل عمود، يبقى انا كده معايا 4. تمام. طبعا هنا 32 سلسلة خلصوا زي ما انتم شايفين اهو. هعد 1 2 3 زي ما قلتلكوا، وادخل في الرابعة هعمل عمود اهو، وادخل في السلسلة اللي بعدها هعمل كمان عمود، واللي بعدها عمود، يبقى انا كده معايا معايا 4 عمود، منهم ال3 سلاسل الاولين اللي انا فضتهم، وال3 عمود بلفة اللي انا عملتهم. هرتفع سلسلة واسيب تحتها سلسلة، وهدخل في اللي بعدها هعمل عمود بلفة وارتفع سلسلتين، يبقى انا بدخل في اللي بعدها بعمل عمود بلفة وبرتفع سلسلتين، وباجي واخدة لفة وادخل من ورا الشغل. تمام. وابدأ اشتغل عمدان بلفة عادي جدا. يبقى انا اهو هرتفع سلسلتين، غلطت معلش اهو، هاجي من ورا العمود هاخد لفة، هطلع من 2 و2 كمان لفة، يبقى انا كده معايا عمود من ورا كده التالت، يعتبر السلسلتين اللي انا ارتفعتهم بمثابة عمود برضو. طبعا برتفع سلسلة واسيب برضو تحتها سلسلة، وابدأ ارجع اشتغل 4 عمود بلفة تاني في كل غرزة عمود، وبرتفع سلسلة واسيب تحتها سلسلة واشتغل كمان عمود وارتفع سلسلتين، وبعد كده اخد لفة من ورا العمود، وابدأ ان انا اعمل 3 عمود من ورا العمود اللي انا بعمله لوحده. تمام. ده هيكون التسلسل بتاعي لحد نهاية الصف الاول.
هنا خلاص وصلنا لنهاية الصف الأول. تمام، هرتفع 3 سلاسل اهو، 2 3، الف الشغل بتاعي، اشتغل فوق كل عمود عمود. تمام، طبعا بعد ما اشتغل فوق كل عمود عمود برتفع سلسلة وبخش في الفراغ اللي عندكم ده زي ما انتم شايفين اهو، هعمل فيها غرزة حشو وارتفع سلسلة وفوق كل عمود عمود هكذا لحد نهاية الصف. تمام، يبقى انا بشتغل فوق كل عمود عمود برتفع سلسلة وبخش في الفراغ بعمل فيها غرزة حشو وبرتفع بعدها سلسلة وبرجع اعمل فوق كل عمود عمود لحد ما اخلص الصف بتاعي. طبعا نهيت الصف بتاعي وارتفعت 3 سلاسل ولفيت الشغل واشتغلت فوق كل عمود عمود زي ما انتم شايفين اهو، العمود الرابع، وبرجع ارتفع سلسلة. تمام، وبدخل في غرزة الحشو اللي عملتها، اعمل عمود سلسلتين وادخل اخد لفة وادخل من ورا العمود، هعمل 3 عمود بلفة نفس تكرار الصف الاول اهو. تمام، سلسلة وباجي فوق كل عمود عمود هكذا لحد ما اخلص الشغل بتاعي. يبقى انا الصفوف اللي جايه كلها تكرار لاول صفين معايا. تمام، يبقى انا الصفوف بتاعتي كلها تكرار لاول صفين معايا في العينة دي كلها. يبقى انا ايه، شغلي عبارة عن تكرار لاول صفين معايا زي ما انتم شايفين اهو.
طبعا زي ما اتفقنا العينة بتاعتي كلها بتكون عبارة عن تكرار لاول صفين. ببدأ ان انا اكرر الشغل بتاعي. اتمنى تكون العينة شكلها واضح في الفيديو اهي، شكلها جميل جدا. اتمنى تكونوا استفدتوا في الفيديو. متنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. اتمنى يكون الفيديو عجبكم واتمنى تكونوا اتفرجتوا لحد الاخر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.